مولي صاحب ما مولي صاحب الله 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 ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم والمستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك من سواك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك من سواك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم Thank you.